معكم وقاسي سعيد، مسير شركة صناعة الآلات الدهن والطلاء، les peintures و l'enduit. هنا ن présenter لكم الماشينات تاعنا اللي تخدم. هذه par exemple l'enduit préparé، دوك نشعلوها معكم ونوري لكم كيفاش تمشي. هذه par exemple هنايا، روح تفضل شوف. هنا نرمو le mélange تاعنا، la matière première، كاع les additifs، تقعد تخلط pendant 45 دقيقة ومن بعد يخرج لنا منا ال produit fini. هادو كانوا نجيبوهم l'import، des produits importés كانوا، ودوكا ولا صنع محلي 100% بأيادي جزائرية. وكي تكمل نوض طلعها. كي تكمل نحي la cuve هادية وتديها لل conditionnement باش تعمرها في les bidons وتروح لل commercial.